السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. كنتمنى أنكم تكونوا بألف خير. اليوم إن شاء الله نشارك معكم كيكة بالطبقات اللي كتجي أكثر من رائعة. جربوها وحكموا، سهلة وسريعة وما كتطلبش وقت بزاف. كنتمنى أنها تنال إعجابكم. بقوا معنا حتى الآخر ديال الفيديو. أول شيء بالنسبة للمقادير، فغناخدو الدقيق، ناخدو واحد 2 كيسان قل 2 ديال الملاعق، اي 2 كيسان ناقص منهم 2 ديال الملاعق، ونغربلوه جيدا، خصوصا الى كنا غنستعملو شي دقيق اللي غير ممتاز بحال هذا اللي انا كنستعمل، فهو ماشي ديال الحلويات، لذلك غربلته واحد 3 ديال المرات. من بعد كنضيفوا 2 ديال الملاعق من النشا. الا كنتو ما كتوفروش على النشا فممكن انكم ديروا 2 كيسان عامرين ديال الدقيق وتستغناو عن النشا. فانا استعملت هنايا 2 كيسان ناقص 2 معالق وعوضتهم بالنشا. غنضيفوا لهم 3 ديال المعالق ديال الكاكاو المر، وواحد ساشيه ديال الخميره اللي فيها 14 غرام، اي 2 ديال الخمارات من فئه 7 غرام. غناخدو المولينكس وغنضيفو نوضعو فيه واحد البيضه بحراره المطبخ تكون كبيره شويه، نزيدو عليها واحد الكاس قل شويه، المهم على حسب الذوق ديالكم، انا نقص منه شويه. كاس ديال سنيده، نضيفو ليه واحد ساشيه ديال الفاني ونصف كاس مملوء من الزيت. غنخلطو الكل جيدا حتى يتجانسوا لينا العناصر. من بعد نضيفو ليه واحد الكاس ديال الماء اللي يكون سخون بزاف. انا ماشي ما خديتش الماء مغلي، ولكن خديته من روبيني سخون بزاف. ضفتو على المكونات وطحنته جيدا حتى كيتجانسوا لينا العناصر مزيان. من بعد كنفرغوا الخليط في شي اناء. بعد ما طحنا جيدا كتلاحظوا انه تجانس. انا طحنته مده 3 دقائق حتى 4 دقائق. من الاحسن انكم تخلطوه مزيان. في هذا الاثناء نبداو نضيفو في الدقيق، نضيفوه تدريجيا ونحركو. نضيفو الدقيق على دفعات. ممكن انكم هذاك الدقيق ما تدخلوش كامل، او ممكن انكم تحتاجوا اكثر من ذلك على حسب نوعيه الدقيق. انا كفاني نيشان الكميه اللي قلت لكم، اي 2 كيسان قل 2 المعالق مع 2 ديال المعالق ديال النشا. كنبقاو نخلطوا في الخليط. مع اضافه الدقيق انا ضفته على 4 دفعات. كنضيف بشويه ونخلط. كيف ما قلت لكم ان الدقيق عندي ماشي من النوعيه اللي مخصصه للكيك، فهو للخبز، كنديرو في الخبز. في الاخير كتلاحظوا على ان القوام ديال الكيك كيف صبح. كنضيفوا ليه واحد الملعقه مملوءه من الخل وكنخلطوا تاني واحد شويه. وهذا هو القوام اللي خاصنا نتحصلوا عليه ديال الكيك. من بعد كنكبوا الخليط في المول اللي دهناه بالقليل من الزبده، وممكن انكم تدهنوه بالزبده وترشوه بالقليل من الكاكاو. انا اكتفيت دهنته غير بالزبده. كنوضعوا فيه الخليط. في هذا الاثناء كيكون عندنا الفرن مشتعل، زعما نشعلوا الفران من قبل، ولكن انا الفرن عندي دغيا كيسخن. كنحط فيه الكيك وهو بارد، غير كنشعلو دغيا كيسخن. فرن على درجه حراره 180، وكتاخذ من 20 حتى ل 35 دقيقه على حسب الفرن، كل فرن والطياب ديالو. بالنسبه باش نسقيو الكيك، فانا خديت كاس مملوء من الحليب، ممكن انكم ديروا اكثر، وضفت لي واحد الملعقه ونصف مملوءه من قهوه سريعه الذوبان، وكنحركو. ممكن انكم تضيفوا ليه الشوكولا،
او لا تضيفوا هذا القهوة وتضيفوا القليل من السكر، ولكن انا اكتفيت بدون سكر. بعد ما خرجنا الكيك فكتلاحظوا على انها كتجي زوينه بزاف وكتجي رطبه واسفنجيه. جربوها وان شاء الله غتنال اعجابكم، انا متاكده. كناخذوها وكنثقبوها بشي عود صافي، وكنوضعوا فوقها داك الحليب. راه دغيا كتشرب لانها كتكون سخونه، والحليب كيكون عندنا سخون، كيكون عندنا بارد عفوا. صافي كنبقاو على هذا الحال، حنا كنسقيو وكنثقبوها شويه. من بعد كندوزو كنحضروا الكريم شونتي او الكاسترد اللي غنحتاجو فيه واحد البيضه. كل واحد على حسب كيفاش كيحضروا. انا كناخذ بيضه، كنوضع مع 2 ملاعق ديال السكر سنيده، واحد 2 ديال الملاعق غير مملوءه من بودره الكاسترد، وكنخلط شويه وكنبقى نضيف في الحليب. انا درت هنايا كاس ونصف مملوئين من الحليب. ممكن انا كنت ضعفوا الكميه لانني انا ما كنبغيش ندير طبقه كبيره ديال كريم شونتي، كنبغي غير تكون عندي طبقه رقيقه. فكل واحد وعلى حسب الاختيار ديالو. ممكن تضاعفوا الكميه وتوضعوا 3 ديال الكؤوس ديال الحليب مع 4 ديال المعالق او 3 ديال المعالق مملوءه من بودره الكاسترد، وواحد 2 ديال البيضات، او ممكن تضيفوا غير بيضه، لكم الاختيار. وضفت هذا الفانيليا السائله، ممكن تضيفوا ساشيات، وواحد القريصه ديال الملحه لتصحيح الذوق. كنوضعوا الكل فوق النار ونخليوه حتى تعقد لينا شويه. انا هنايا طفى ليا التليفون، وملي جيت نصور لقيتها بردات. من الاحسن انكم تضيفوها وهي ساخنه، كتكون سائله وكتعاونكم جيدا. انا هنايا بردات ليا فشويه جاتني دايره. من الاحسن ضيفوها سخونه كتكون احسن. كنسرحوها فوق سطح الكيك. كيف ما قلت لكم انا كنبغي غير طبقه رقيقه. ودابا ندوزو نحضروا الطبقه الاخيره اللي هي ديال الشوكولا، اللي غنحتاجو فيها واحد الملعقه مملوءه من النشا، و2 ديال الملاعق من بودره الكاكاو، واحد 2 ملاعق ديال السكر اختياري. وبحال التحضير ديال الكاسترد حتى هي كنبداو نضيفو في الحليب تدريجيا حتى كيتجانسوا لينا العناصر. عاد كنضيفوا البقيه ديال الحليب. هنا تاني استعملت كاس ونصف مملوئين من الحليب. كنخلطوا الكل جيدا وكنوضعوه فوق النار حتى كيعقد لينا شويه. بعد ما كيعقد كنضيفوا ليه واحد الملعقه ديال الزبده، وكنضيفوا ليه الى كيتوفر عندنا الشوكولا. انا هنايا ضفت واحد الملعقه كبيره مملوءه من نوتيلا. من الاحسن الى بغيتو تجيك احسن زيدوا عليها الشوكولا، اولا خليوها بدون ما تزيدوا حتى حاجه. كناخذوها وكنوزعوها فوق الكيك بهذه الطريقه. حتى هي من الاحسن انكم تستعملوه يكون ساخن. والكيك دائما كنخليوه غير فوق سطح المطبخ، ما كنديروش في الثلاجه حتى كنكملوه كامل. بالنسبه للتزيين فهو اختياري. انا كان عندي شويه ديال اللوز والاكاجو والبيستاش، ودرت التزيين على هذا الشكل. كنتمنى ان الكيك ينال اعجابكم، وجربوه وردوا عليا الخبر كيف جاكم لاني متاكده غادي يعجبكم كيف ما عجبني انا بزاف. ودمتم في رعايه الله، والى فيديو قادم بحول الله.